الواد مات. ركز ركز يا دكتور، ده مقلب. بص يا حبيبي الديكور اللي حواليك ده بيفكرك بفيلم ايه الديكور ده؟ بقول لك ايه، انا مش قادر افكر دلوقتي وبطاطي شد عليا شده اجرك الله. فيلم سو يالا، بتاع الراجل ابو ماسك اللي بيركب بسكليته ب3 عجلات عشان ما يقعش. صح، بس ده كان في الجزء الاول، لما الراجل اللي نام وسطيهم في اول الفيلم قام في الاخر وطلع هو اللي مدور اللعبه. زي ما فخاد عامل فينا بالظبط كده. قوم يالا بلاش استنطاع يالا، قوم قوم يالا ما تستموتش، قوم خلاص كشفناك. ياض قوم ياض، قوم عمك الدكتور جنبوك ايده وجعته من الربطه، قوم يالا قوم. سيبه شكلنا كده هنظبطه ظبطه حلوه اما نفك نفسينا. هنفك نفسنا ازاي واحنا ايدينا مربوطه ومش عارفين نفتح الاقفال؟ زي الفيلم، هندور على اللغز ونحله. كلام سليم. هندور على اللغز ازاي بقى ونحله واحنا ايدينا مربوطه ومش عارفين نفتح الاقفال؟ زي الفيلم برضه يا زكي، اكيد اللغز في جيوبنا. هندور في جيوبنا ازاي واحنا ايدينا مربوطه ومش عارفين نفتح الاقفال؟ ايه الغباوه دي؟ بايد اهلك اللي انت عمال تشوح لي بيها دي، هتمدها في جيب من جيوبك اكيد هتلاقي اللغز. غبي. انت عندك قوه ملاحظه على فكره، احنا بنكمل بعض على فكره. يالا استنى بقى لما نشوف كده. الصراحه النبي انت عبقري يالا. لا انا مش عبقري، انت بس اللي اهطل. ما ترميش الظرف لحسن يكون باعت فيه فلوس. لا ده مش خالك اللي في البرازيل هو اللي بعت الجواب. عزيزي بمبم، اتمنى تكون في اسوأ حال. بما انك وصلت للجواب فانت عارف دلوقتي انك في لعبه ممكن يلعن ابو خطك. لعبه ممكن تنتهي بموتك وموت اقرب ناس ليك. ده انا هفتقك يالا لما افك نفسي هفتقك. بس لو حليت الفزوره المكتوبه هتعدي اول مرحله وهتلاقي مفتاح الكلبش، والفزوره بتقول تلف العالم باللي فيه، تروح المطعم والكافيه، ومهما سافرت وطفت وشفت مش هترتاح غير عليه. وانا اللي حاسس ان في قله ادب في الفزوره دي. قله ادب ايه؟ فكك من تفكيرك الشمال ده. هو الراجل قال ايه يعني؟ مهما سافرت ورحت وشفت مش هترتاح غير عليه. ايه ده؟ خالد يوسف هو اللي كتب الفزوره دي ولا ايه؟ حضن الام. واحنا هنجيب حضن امك في الحمام دلوقتي منين؟ لا اكيد حل اللغز ده حاجه موجوده في الحمام. مش عارف، حاسس ان هي حاجه بعيده قوي. حاجه بعيده؟ الحل اللي انت ساند ايدك عليه يهطل، الكابينيه. هما مش بيسموه بيت الراحه؟ قصدك يعني ان المفتاح جوه الكابينيه؟ بالظبط. انا عارف ان الموضوع صعب جدا يا بمبم على اي بني ادم يمد ايده في الكابينيه، بس عايز اقول لك برضو ان ده الحل الوحيد ليه. انت بتعمل ايه يا مقرف؟ استنى بقى. ورحمه امي لو مديت دماغك في القعده يا بمبم ما اعرفك تاني. عايز اشوف يا اخي، مش شايف حاجه، هدور في المطلق كده. ما تحسس بايدك بالراحه. ماشي احسس بالراحه. ده انا هفتقك يالا لما افك نفسي. لقيته الحمد لله. يا رب يطلع المفتاح. ان شاء الله باذن الله هيطلع المفتاح. هو المفتاح. الحمد لله. فك نفسك يا رب ما يبقى الصدى. لا ان شاء الله ان شاء الله يا اخي. ده انت يا ابني هموت امك. اديله انا يا بمبم، اديله افعك ايدك في وشه يا لخمطها في وشه قوي يا. ايوه لا استنى بقى. ايوه بمبم حط دماغك في الكبانيه وبوس. حط دماغك في الكبانيه المره دي. بحط دماغي هو